مهرجان تشكيلي يجسد تضحيات الجيش العراقي ويرسم ملامح الفخر والانتماء تقيمه كلية التربية بجامعة القاسم الخضراء بعنوان فن يرفع الهوية وبسالة تحمي الوطن. بكل فخر واعتزاز اليوم نستذكر عيد تأسيس الجيش العراقي يوم 6 كانون، وهذا اليوم المبارك اليوم الوطني نستذكر به قواتنا المسلحة الشجاعة البطلة الباسلة الذي نفتخر بها، وهذا الجيش اللي يسور الوطن وحماية المجتمع. تقيم كلية التربية بهذا اليوم مهرجانها السنوي الأول لاحتفاء بهذا اليوم المبارك من خلال إقامة المعارض واستذكار النصر للمعارك التي خاضتها الجيش الباسل، وكذلك ولا سيما قوات الحشد الشعبي الذي شارك في دحر داعش. احنا اول صوت عندنا للجهاد، واحنا اول سيف هدمنا الوطن. احنا علمنا الامم معنى الحياة، ومعجزات الارض عندنا يلتقن. حقنا من نضحي لاجلك يا عراق. كلنا العراق كلنا العراق كلنا العراق كلنا العراق كلنا العراق كلنا العراق. ولي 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 يا ويلا ولي يا ويل ولي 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 ولي
كلية التربية بجامعة القاسم الخضراء بمهرجانها الأول بمناسبة تأسيس عيد الجيش العراقي الباسل، وقام قسم التربية الفنية بعمل مسرحي جسد تضحيات قواتنا البطلة قواتنا الباسلة وما حققوه من انتصارات، والحمد لله العمل نال ارضاء الجميع وبجهود عميد كليه التربيه الدكتور بشار جواد نومي والسيد رئيس جامعه القاسم الخضراء. وهل تسعى اليه بقدميك؟ نعم، لن يكن سأتقدم إلى الحرب. عد من حيث اتيت، اثر في قوتهم. الله أقوى من الجميع. لقد احكموا قبضتهم على كل شيء، الارض والسماء والهواء. ليسوا في قوة الله. انفذ بجدك يا صديقي، المدينة تحتل. أتوليهم الزعف؟ مستحيل، لا يمكن. لم يبق بالمدينة سوى الأشباح، الأشباح تقاتل. ليسوا أشباحا ولكنها أرواح المقاتلين، تصعد إلى الجنة. لا فائدة من المواجهة. بكل الفائدة النصر أو الشهادة. وكونه هذا المهرجان يخص تأسيس الجيش العراقي الذي نفتخر به ويفتخر به كل عراقي وعربي من أجل ما دافع عنه العراق عن الوطن العربي كامل. أما بالنسبة للزي الذي نرتديه هو أنا أرتدي زي جعفر مصطفى عبد الرحمن النعيمي اللي هو أول ضابط بالجيش العراقي، وهو صاحب الفكرة مع الملك فيصل الأول لتأسيس الجيش العراقي في عام 1921. مع العلم أنه جعفر العسكري هو طالب عراقي من أهالي كركوك، منطقة عسكر اللي أخذ من عندها اللقب. والده كان ضابط في الجيش العثماني، فدرس وأراد أن يكون ضابط، قال له ما عندنا احنا، اذهب إلى اسطنبول. درس الكلية العسكرية في اسطنبول وتخرج منها، وأتى في الجيش العثماني في العراق وشارك في معركتين البلقان والشام. وعندما وصل مرحلة عقيد طلب من الملك فيصل تأسيس الجيش العراقي اللي هو تأسس في شارع رشيد منطقة القشلة. أول ما تأسس الجيش العراقي بأول لواء هو لواء موسى بن الكاظم عليه السلام. أنا بالسوالف ما قصر مطفاي. نعم، هذا لسان حالكم، لسان حال مدينة القاسم جنوب بابل اللي ضحت. أنا بالسوالف ما قصر مطفاي. يعرفني الإنسان وشهد ديواني. أنا السيف أصير ما أصير سويد، وبعد ما يوم أبلع زلة لساني شفت الإمام ينادي على الثوار فشان معوفا على السيستاني. شمال الغالي يبقى شامخ عالي، يسمو كالجبال كاكا تمام، والوسط قريبة والغربية حبيبة، والفرح نجيبه باسم العراق. كلنا العراق، والجنوب يوافي والنخل عوافي، ويا قلبها الصافي نبض العراق. بيت كل اهلنا وصوتنا واملنا، بصوت عالي قلنا نريد السلام. اليوم في كلية التربية جامعة القاسم الخضراء نحتفي في تأسيس عيد الجيش العراقي الباسل. واليوم أقمنا في مهرجان في كلية التربية التي يتضمن العديد من المهارات لطلبة كلية التربية القسم الفني. واليوم أنا هم شاركت في عديد من اللوحات، منها لوحات أكريليك وخطوط وكذلك شناشير. يسحر النواظر ويسر الخواطر بين ماضي وحاضر، دار السلام يا بلادي سيري، مصيرك مصيري والوفا ضميري، لأهل العراق عراق. عراق كل العراق.
الجندي سلاحه للدفاع عن الوطن، يحمل الفنان ريشته ليجسد تلك البطولات باللون والخط، فيلتقي الجيش والفن في ميدان واحد ألا وهو ميدان حب العراق. لإعلام جامعة القاسم الخضراء، مروى الحمداني، بابل.